مشهد تاريخي طبعا، صح؟ مش اول مرة يبقى فيه يعني كلب في اي فندق. لا، كل الفنادق جايبه عناصر مؤقتة. طبعا طبعا. مشكلة مش جديدة يعني. بس انا شو واخد بالي من.